ولا كلام اقلك هلقتها هي من قردي فارق. لا طيب لا نجيت ماني يا رايحة مو. ولا محل، بس بتعرفيني افيتني غير معتني بأدق التفاصيل حتى لو كنت بالبيت. الوحدة لازم تلحق على شغل البيت وعلى الزلمة، متطلبات الجواز. خليكي معي قتوسي. ولك شو حالك صارتي لراسي، ما شايفتيني محكي خالتك فوفو؟ طب شو عملتي لنا اكل؟ جوعان كتير. جوع الجربوع ان شاء الله. وك انا ما قلك هيك، الله لا يسعد ولا صباحي. اكيد ما طيب خشة ما هيك. وك صحيح عجبك لريهام بنت حسيسو؟ خالتي سكري بعدين بتحكي معها، بس كرمال تقوم تسوي لي اكل كلبانة من الجوع. وك ما شفتين لهالصور اللي منزلتين على الفيس بهالفستان الاسود الخلعباط؟ أليه عينيك تشوفوا لهالفستان مقصره واللي هالسيقان تقولي ميسي البق من كثر ما ضعاف. لا وقال بتشتري غير من عند لانجري دعبول، شو حميطة بتعرف انه الماركات لا تليق بالعاهات. خلي بعينه الضوء كأنه ما يندق الباب. المسالك في المعركة حامي. كيف بدي افتح بهالشكل؟ تعال توسي. هيدي. مشي حالك. ما يتحدى، ما يباكسوا، ما يباكسوا ضربوا. مرحبا، كيفكم؟ ليكي أمعنا مصاري بالله وعايفين حالنا من الفقر. يلا تصبحي على خير. بس انطر التوسي التوسي بس. أنا ببيع شغلات إلها علاقة بالنسوان. طيب فوتي، بس بالله جوا ما لها علاقة بالنسوان. جربي حظي، فوتي. سكري الباب وراكي. مين على الباب؟ وحدة قال بتبيع أغراض، ما تشوف إذا بدنا شيء. وك شو حالك يا زلمة فايتو؟ كان ابن اللاصقين نازل فيه بكوسي. شو بتبيعي؟ بيها شغلات بتتعلق بالنساء بشكل عام، ألبسة داخلية. كيس هالحكي، معناتها شغلتك عندها. ايه مدام، عندي كل شيء بيخطر ببالك، وكل شيء مكفول وما عليه حكي بالمرة. اشربي كولا. شكرا خالتو، عيني ربك. كنت ما قلك إذا حابة إنك تشوفي الألبسة في معي كتالوج. قال كتالوج. هاتي فرجينا. ليكي مدام، نحن عنا بالشركة ما فينا نتفتل بالبضاعة لأنها كتير غالية، وبنخاف بصراحة تضيع شي قطعة. أول شيء اسمي ميساء خانم. تاني شيء أغراضي الخاصة بالله بشتريها غير من عند دعبول، لأنه ما أي شيء بيواتيه لجسمي. دلل نفسك تجدها، زل نفسك لا تجدها أبدا. بعدين هالغالي جوزي أبي لبسني غير ماركات وشيع الأول، لهيك يا وحبيبتي روحي خيتي بغير هالمسلة، حكي البائعات المتجولات أبو سقفة. قلتي لي أفيتي اللي بيبعتوا الأغراض بس على الكتالوج. هنا منقاها على الكتالوج. طيب أنا آسفة، حقنا علي، بعتذر منك. يلا بالإذن. شرفتي. بتعرف كأنه مفاز ابن اللاصقي شو بدي اسوي فيك وفيها؟ خي احضري. يلعن بي الحاسدني علاء. طمنيني. وقف عشرياته. وك السما تهيت أنا قبتسكي ولك فاز. لا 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 لا. لانجوري دعبول قريبا بحمص واللاذقية. ولا تنسوا تحملوا تطبيق البيجو، انا تارك لكم الرابط فوق بالفيديو، فيكم تحملوا التطبيق عن طريقه، وفي كمان رقم واتساب للاشخاص اللي بتواجهن اي مشكله.